السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي التتمة ديال الفيديو اللي شفنا، اللي اخر فيديو شفنا اللي هو اكسيونير ديفايون. دونك دابا غادي نخدموا واحد ليكزومبل باش نفهموا مزيان هاد الاكسيونير ديفايون. في الفيديو الماضي شفنا يعني لي زوبيراسيون و لي زيتاب نيسيسير اللي كنديرو في هاد لوكا، وايضا هاد الفيديو غادي يكون يعني اخر فيديو في الشابيتر 1، و يعني ماشي اخر فيديو وانما غادي يكون اخر كاين في الشابيتر، ومازال ان شاء الله غادي نشوفوا دي فيديو على لي زيكزيرسيس لي زيكزامان كوريجي في هاد لو شابيتر 1، وغادي نشوفوا واحد ليكزيرسيس جلوبال اللي غادي يجمع لينا كاع لي كا اللي شفنا، يعني كاع لي 4 كا: لاكسيوني كا نورمال، فيرسومون anticipé, versement avec retard, actionnaire défaillant. يعني غادي نشوفوا كاع هاد لي كا في واحد ليكزيرسيس جلوبال. دونك نبداو بليكزومبل ديالنا. عندنا هنايا قالو une société anonyme a constitué le 15/2 N في واحد لا دات N au capital de 400 000 dirhams، في واحد الكابيتال ديال 400 ألف درهم، divisé en 4000 اكسيون، يعني 4000 اكسيون ب 200 درهم للاكسيون. دونك هنا غادي باينه لوبيراسيون اللي غادي نديرو، يعني غادي نديرو لوبيراسيون ديال لا كونستيتيسيون دو لا سوسيتي في 2/11 ان، يعني في 2/11 ان لا سوسيتي انونيم في لابيل دو دوزيام كار. يعني في هاد الجمله يعني مهمه جدا باش خاصكم تفهموها. هادي كتعني بان في لا كونستيتيسيون دارو غير مينيموم ليغال، يعني عطاو غير الربع. في 2/11 ان دارو دوزيام كار. دونك انتبهوا مع هاد الكلمه. دونك دي كابيتال ليبيري لو 15/11 ان، يعني في دار لابيل في 2 في شهر 11 غادي تليبيرا في 15 في شهر 11 ان. Donc à cette date, un seul action souscripteur de 200 actions n'a pas répondu son apport. يعني كل كاع لي زاكسيونير ديالنا جابوا لي زاكسيون ديالهم، الا واحد لاكسيونير عنده 200 اكسيون ما جابش لينا لا بار ديالو. دونك في 15/2 ان بلس 2، يعني في العام الثاني لي زاكسيون سون فوندو au prix de 18000 dirhams، taux d'intérêt 12%، frais divers 4000 درهم. دونك الكيسيون ديالنا باسي او جورنال لي زيكريتور كونطابل. دونك نشوفوا دابا الكوريجي ديالنا اللي غادي يكون على هذا الشكل هذا. دونك الكوريجي ديالنا غادي يكون على هذا الشكل هذا، وغادي نتبعوا نفس لي زيتاب اللي شفناهم في الكور ديالنا. دونك غنبداو بان الكابيتال ديال لا سوسيتي كان 400 ألف درهم، والتليبيرات منه 25% في لا دات دو لا كونستيتيسيون. منين جبت هادشي؟ هو قالوا لينا في 2/11 ان داروا لابيل ديال دوزيام كار، يعني هذا كيعني بلي في لا دات دو لا كونستيتيسيون داروا او مينيموم ليغال، يعني عطاو غير الربع. نرجعوا للكابيتال ديالنا. دونك 400 ألف درهم تعطات منه 100 ألف درهم اللي هو لو مينيموم ليغال. دونك دابا نسجلو بعد هاد لوبيراسيون ديال لا كونستيتيسيون كانت في 15 في شهر 2 ان. دونك كيف العاده غادي نديرو اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي، و نديبيتيو اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي، و نكريديتيو الكابيتال. دونك الكابيتال ديالنا كان هو 400 ألف درهم. قلنا بلي الليبيراسيون كانت الربع 25%، دونك غادي نديرو هنا 100 ألف درهم، ولو غيست اللي مازال ما داروش ليه ابيل اللي هو 300 ألف درهم. دونك كنديرو هنا البروميس، من بعد كتجي لوبيراسيون ديال لا رياليزاسيون. دونك كنديبيتيو لا بنك وكنكريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري، لا عفوا اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي بالمونطون 100 ألف درهم، يعني المونطون ليبيري، وهنا كندير ليبيراسيون دي زابور. من بعد في 2 في شهر 11 ان قالوا لنا داروا له واحد لابيل ديال دوزيام كار.
دونك في لوبيراسيون ديال لابيل كنديبيتيو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي وكنكريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي. الربع ديالنا هو 100,000 درهم، دارو لابيل ديال 400,000 درهم. هنا كنديرو ابيل دي دوزيام كار. من بعد كتجي لا رياليزاسيون دي زابور. لا رياليزاسيون او لا ليبراسيون كانت في 15/11 ان. دونك الفلوس كيدخلوا لا بونك كنديبيتيو لا بونك وكنكريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي نون فيرسي، يعني كنسولديو هاد الكونت هذا. وهنا فين خاصكم تنتبهوا مزيان. دونك قالوا لينا باللي داك الاكسيونير عنده 200 اكسيون ما جابش لينا لا بار ديالو، دونك خاصنا نحيدوه. دونك غادي نديرو عندنا 4000 اكسيون، دونك غادي نديرو 4000 اكسيون نقصو منها 200 ديال داك السيد ونضربوه في 25% ونضربوه في المونطون اللي هو 100 درهم. دونك وغادي تعطينا 90,000 درهم. دونك نتأكد نشوف ولا عفوا ما رديتش البال هنايا. يعني كنديرو هذاك عنده 200 اكسيون، دونك كنحيدو الربع ديالو. الربع ديال 200 هو 50 اكسيون. دونك ديك 50 كنضربوها في 200 كتعطينا 10,000، يعني 10,000 درهم. دونك ديك 10,000 كنحيدوها من ديك من 100,000 درهم اللي هو لابيل دو دوزيام كار. دونك كتبقى لينا 90,000 هنايا. دونك 90,000 كتدخل لا بونك كنكريديتيو اكسيون كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. من بعد كنبداو نلاحظوا داك اولا لا كونستاتاسيون داكسيونير ديفايون. دونك كنديرو هاد لوبيراسيون كنديبيتيو اكسيونير ديفايون بالمونطون كونستاتي اللي هو المونطون اللي نقصناه من 100,000 درهم اللي هو 10,000 درهم، وكنكريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي بالمونطون كونستاتي ايضا اللي هو 10,000 درهم. هذه كتسمى لا كونستاتاسيون داكسيونير ديفايون، يعني كنديرو داك المونطون اللي خاصنا، داك لوكار ديال داك السيد هو اللي كندخلوه في لاكسيونير ديفايون. من بعد كتجي لوبيراسيون ديال لو فون. دونك كنبيعو لي زاكسيون ديالو في 15/2 ان بلس 2، بعنا لي زاكسيون ديالو دونك الفلوس كيدخلوا لا بونك، بعناهم ب 18,000. دونك كنديبيتيو لا بونك ب 18,000 وكنكريديتيو اوتر كونت داسوسيي ديبيتور ب 18,000 درهم اللي هو البري دو فونت اللي هو المونطون دو فونت. دونك كنديرو لي بيلي لا فون دي زاكسيون. من بعد كتجي لوبيراسيون ديال لي فري ولا لي شارج. دونك كنديبيتيو اكسيونير ديفايون وكنكريديتيو انتيري اي برودوي اسيميلي. هادي كيفاش كتحسب؟ درت 10,000 درهم ضربتها في 12% عطاونا الطو دانتيغي 12%، وحسبت نومبر دي جور، حسبت من لا دات دو ليبراسيون دو دوزيام كار تا لا دات، يعني من هاد لا دات من 15/11 تل 15 في شهر جوج، يعني حسبت 94 جوغ على 360 عطاتني 313.33. واللي فري بوستو راه عطاوهم لينا اللي هما 4000. دونك كنديرو 4000 زائد 313.13 كتعطينا 4313.33. هادو هما لي زاكسيونير اللي خاصنا نحيدو من هاد 18,000 باش نرجعو لاكسيونير ديالنا الفلوس ديالو. دونك كنديرو هنايا في ليفيلي امبيتاسيون دي فري. من بعد كتجي ديرنيير اوبيراسيون لوبيراسيون ديال الفيرسمون دو سولد، يعني خاصنا نعطيو السولد اللي بقى للاكسيونير ديالنا. دونك كنديبيتيو اكسيونير ديفايون وكنكريديتيو لا بونك وكنديرو المونطون هنايا كنجيبو 10,000 اولا عفوا كنجيبو 18,000 كنقصو منها هاد لي فري هادو 18,000 نقصو منها 4,313.33 ونقصو منها المونطون اللي كنتسالوه اللي هو 10,000 درهم ديال دوزيام كار. دونك كتبقى لي 3,686.33 في الكونت ديالو. دونك لا سوسيتي كتبيي هاد المونطون هذا في الكونت ديال لاكسيونير اللي دار ديفايون. دونك هادو هما لي زوبيراسيون
اللي كاينين في لاكسيونير دي فايون. و كنتمنى تفهموا من هاد الفيديو ان شاء الله. وان شاء الله دابا نجيب لكم لي زيكزيرسيس الاخرين باش تفهموا مزيان هاد لاكسيونير، هاد الشابيتر الاولى. والسلام عليكم.